هذا البارت بدنا نتكلم فيه عن ميكانيكال فنتليتر مودز. بالبداية لازم نعرف انه في عنا اللي هم تو مودز الميكانيكال فنتليتر. اتس ايذر فوليوم كنترول اور بريشر كنترول. ايش يعني فوليوم كنترول او بريشر كنترول؟ البدايه انه مثلا بريشر كنترول مثل ما احنا كنا نتكلم احنا في النورمال فيسيولوجي. بدنا يكون في عندنا تو ديفرنت بريشرز، بريشر اعلى خلال الاوبننج بريشر الماوث بريشر والبريشر الاقل. هذا اللي بيعمل عندنا فلو للهواء خلال الاير ويز لحد يدخل عندنا اللنج. هذا بسموه اللي هو البريشر كنترول. معناها انا البريشر كنترول انا بحدد تو ديفرنت بريشرز، البريشر الاول والبريشر الثاني اللي هو بيكون البيب، والفرق ما بينهم هو بيحدد كم عندنا تايدال فوليوم. هون معناها البريشر ثابت والتايدال فوليوم هنا متغير. الفوليوم كنترول هون بيكون في عندنا المريض، بكون في عندنا الفوليوم كنترول. المريض بنحدد عنده التايدال فوليوم، معناها التايدال فوليوم خلال كل السايكل اوف بريدنج بكون عندنا ثابت، والبريشر اللي هو خلال الاير ويز هون بكون فاريبل. راح نركز في المانجمنت لمرضى الاي ار دي اس على مرضى بالفوليوم كنترول. لكن هناك كان في دراسات كثيره بتقارن ما بين الفوليوم كنترول and بريشر كنترول، ما شافوا اي difference او significant difference between both modes. آم، بالبدايه هلا regardless of the mode volume or pressure control، بدنا نحدد هل هو المود اللي عندنا سي ام في or continuous mandatory ventilation بسموه، or different modes مثل راح نيجي عليهم مثل الاس اي ام في and pressure support. السي ام في continuous mandatory ventilation هنا احنا بداية لما بدأوا باستخدام الميكانيكال فنتيليتر كان في عندنا انه انا اذا بحدد المريض اللي هي مثلا تايدال فوليوم بالفوليوم كنترول وبحدد الريسبيرتوري ريت، هنا انا بجبر المريض انه ياخذ فقط الريسبيرتوري ريت اللي انا حددته من الجهاز وبالتالي الفوليوم اللي انا ثبته. بمعنى انه الجهاز راح يقسم عندنا ال1 مينت اللي هي خلال دقيقة كاملة ل 14 تريجرينج. مثلا اذا انا ثبتت ريسبيرتوري ريت 14، وهاي كل منطقة اللي هي فيها الماشين تريجر، ماشين تريجر بتصير عند المريض ياخذ فيها انسبيريشن اند اكسبيريشن. لكن وجدوا انه لحتى انا هذا المود يتلائم مع المريض لازم يكون في عندنا لازم يكون المريض ديبلي سيديتد، ومرات بنحتاج يكون المريض ديبلي بارالايز. وهاي اللي هو على الاغلب اللي احنا من بدايه المانجمنت مرضى الاي ار دي اس هيك بنبلش معهم. بكون المريض ديبلي سيديتد وسم تايمز بنحتاج نعطيهم مصل ريلاكسنت لحتى يكون ايفن بارالايز. ليش هاي الفكرة؟ لأنه بعد ما طوروا بالأول اللي هو السي ام في أو Continuous Mandatory Ventilation، وجدوا إنه في بعض المرضى حتى وأنا أعطيهم سيديشن بضل المريض يحاول يعمل ايفورت. لحتى نعمل ايفورت ياخذ his own breathing، لحتى انا اعمل سينكرونايزيشن، لانه هذا الاشي بيعمل اسينكروني بين البيشنت اند ميكانيكال فنتيليتر. بصير المريض ان ديستريس، تلاقي المريض صار تاكيكارديك، وحتى بيزيد عندنا البيك انسبيراتوري بريشر، وممكن المريض يصير عندنا هايبوكسيك. لحتى انا اعمل اللي هو سينكرونايزيشن، وجدوا انه اذا كان المريض لسه يعني حتى لو انا عملت له سيديشن ستيل trying to take his own breathing، فمعناها هذا المريض بده يعمل patient او بسموها patient trigger، بده يحاول يعمل triggering breathing. بصير الجهاز يعطي لكن بالتايدال فوليوم اللي انا ثبته على الجهاز. بمعنى انا ثبتت التايدال فوليوم 500 مل، والمريض يحاول يعمل triggering للريسبيريشن. في عندنا تو ديفرنت تريجرينج بسموه اللي هو بريشر تريجرينج اور فلو تريجرينج. اذا كان في عندنا ما راح يعني ندخل في تفاصيل هذا الموضوع، لكن بشكل عام عشان نعرف يعني لحتى احنا نبدا البريدنج ممكن نعمل هي نقلل من البريشر عن البيز لاين. يعني مثلا ماينس 1 ماينس 2 ببلش عندي سايكل بريدنج. او اذا كان في عندنا تشينج، اذا الناس اللي انا حطيتهم فلو تريجرينج، بعمل تشينج بالفلو مثلا 1 to 2 لترز
تشينج ان فلو، ببلش عندنا سايكل بريدنج ريجاردلس عن اللي هو ايش نوع التريجر. لكن لحتى احنا نعمل مور سينكرونايزيشن بين فنتليتر اند بيشنت، هون اذا المريض حاول يعمل تريجر للبريدنج، الجهاز راح يعطيه من التايدال فوليوم اللي انا حطيته من اول اللي هو مثلا 500 مل. هاي الصورة بتبين عنا إذا كان مثلا هاي المنطقة إنه المريض هنا حاول، المريض ما كان ياخذ أي إفورت، فمعناها أنا مثلا ثبتت 14 بريثs أو 14 respiratory rate، وهاي المنطقة هاي المنطقة اللي بيعمل فيها الجهاز تريجرينج. إذا كان المريض بده يحاول ياخذ his own breathing، فهو بس بيعمل إفورت وبعطيه التادل فوليوم اللي هو مثلا 500 مل، مثل اللي انا ثبته من اول، بعطيه ال 500 مل اللي هو تايدال فوليوم. المود الثاني اللي هو الاس اي ام في. خلال يعني بدأوا يعملوا اللي هم other modes لحتى يعملوا starting to wean patient off ventilator. بالبداية حكينا اللي هو سي ام في، انا بثبت التايدال فوليوم and respiratory rate، وبعدين صار في عندنا اللي هو الاي سي الاسيستد كنترول، انه اذا المريض عمل ايفورت فالجهاز بده يعطيه هذا الفوليوم اللي هو انا مثبته. لكن خلال الويننج للمريض او بداية، والاشي الثاني لحتى اقلل من الفوليوتروم، لان أنا كل مرة سواء regardless patient triggering or machine triggering انا بدي اعطيه هذا الفوليوم اللي انا ثبته، هيك بزيد عندنا الفوليوتروم. لحتى اقلل من هاي الكومبليكيشن، وكمان يكون في عندنا starting to wean patient of ventilator، لما انا اشوف المريض انه بدا مش بس بياخد الافورت لكن كمان بيقدر ياخد تادل فوليوم. ف فانا بصير مثلا هون هاي المكان انه الجهاز مثلا انا بثبت عنده تادل فوليوم، هذا الاس ام في بثبت عنده تادل فوليوم اند ريسبيراتوري ريت. هون ما اخذ المريض افورت، الجهاز بده يعطيه اللي هو التريجر منه، وبده يعطيه هذا الفوليوم اللي انا ثبته. هون ان بتوين ما بين اللي هو التريجرينج بين تو مانداتوري بريذنج، شفنا انه المريض بده يحاول يعمل تريجرينج، بياخذ اللي هو هذا الفوليوم حسب قدرة المريض، حسب اذا كان مثلا بيقدر ياخذ 100 مل 150 مل، بياخذ فقط 150 مل، لكن ما بياخذ اللي هو انا كنت ثبته اللي هو 500 مل. هذا اللي هو الاس اي ام في. الجهاز لما بده يعطيه اللي هو لما بده يعطيه السكند مانداتوري بريذنج، راح يعطيها بنفس الفترة اللي هو المريض بده يعمل فيها ايفورت، لحتى ما يصير في عنا اللي هو اسينكروني بين المريض والجهاز. المود الثالث، وطبعا في اذر مودز لكن راح نركز على هذول المودز اللي هي اكثر شيء بنستخدمهم. المود الثالث اللي هو بريشر سبورت فنتيليشن. اذا انا شفت المريض صار بياخذ اللي هو تادل فوليوم كافي له، كافي يعني بحسب meeting the requirement with the patient، يعني بمعنى المريض هو اتليست انه بيحتاج ياخذ 400 or 500 مل. وهذا المريض لما صار ببلش يعمل patient trigger بيقدر ياخذ في عنده enough اللي هي functional respiratory muscle، والمريض more awake، يعني اقللنا عنه sedation، بصير المريض ياخذ اللي هو more tidal volume. هنا انا ممكن احول الجهاز لحتى اعمل له بريشر سبورت. ايش بمعناها؟ انه المريض ببلش الايفورت التريجرينج وبياخذ التايدال الفوليوم، انا بس بساعده انه بيعطيه بريشر لحتى يزيد من التايدال الفوليوم اللي بده ياخذه المريض. هدول هم كلهم اللي هاي المودز اللي هي راح نحتاجها خلال الويننج من الجهاز. ايش الانيشال سيتنجز خلال المريض اللي بده يبلشوا عندنا فوليوم كنترول؟ مثل ما حكينا اول شيء الفنتيليشن اور مينت فنتيليشن ايكوال تايدال فوليوم ضرب ريسبيراتوري ريت. تايدال فوليوم اند ريسبيراتوري ريت. تايدال فوليوم ان جنرال اذا بنبدا في 6 to 8 ml per kg of the ideal body weight.
او اذا كان عندنا المرضى اللي هم ال ARDS بكون في عندنا lower، بنستخدم lower volumes. lower volumes يعني 4 to 8 4 to 6 ml per kg. inspiratory time, tidal volume and flow. هاي السلايد تتكلم عنا عن ال other parameters اللي هم ال inspiratory time, tidal volume and flow. مثل ما حكينا بمرضى اللي احنا بدأناهم على volume control، هنا عنا ال tidal volume بكون نون، انا بثبته حسب وزن المريض وحسب ال clinical scenario of the patient. يعني اذا كان مريض ARDS بحدد له with lower volume. flow، ايش يعني الفلو؟ او راح تشوفوها على الميكانيكال فنتليتر في ونقطة وفوقها اللي هي دوت. هنا انا بثبت الفلو. ايش معنى الفلو؟ اللي هو سرعة التادل فوليوم اللي انا بعطيه خلال الانسبيريشن. يعني بمعنى اذا بدي انفخ بالون هذا with 1 لتر، ممكن انا انفخه بسرعة وهذا اللتر خلال مثلا 3 ثواني، وممكن انفخه ببطء اللي هو خلال مثلا 10 ثواني. هذا راح يهمنا الفلو لحتى نحدد كم الانسبيراتوري تايم، وراح نحتاج نحدد الانسبيراتوري تايم لحتى خلال مرضى ال ARDS او ال other disease like COPD، لانه كل ديزيز بيكون في له يعني في ريكوايرمنت انه كم بدنا يكون عندنا انسبيراتوري تايم. يعني هلا هون عندنا الانسبيراتوري تايم مثلا هذا يعني نفترض انه في عندنا مثلا سيارة بدها تنتقل من مكان إلى مكان. هاي السيارة بدها تنتقل إذا كانت هي نفس المسافة، إذا كانت بسرعة عالية، هون معناتها راح تاخذ وقت اقل. لكن اذا بدها تنتقل هاي السيارة من نفس المسافة بسرعة قليلة، معناتها راح يكون عندنا زيادة بالانسبيراتوري تايم. شو معناها؟ يعني انه هذا المريض اذا انا بدي اعطيه اللي هو تايدال فوليوم بسرعة عالية خلال الانسبيريشن، معناها ال remaining time of expiration بكون اعلى من الانسبيريشن. بمعنى اذا كان الانسبيراتوري تايم لو خلال الانسبيريشن، معناتها مثلا نفترض اذا في عندنا الانسبيراتوري تايم بلس الاكسبيراتوري تايم 4 سكندز، اذا بدي اعطي اول سكند للانسبيريشن معناها 3 سكندز راح تكون للاكسبيريشن. اذا والله انا اعطيت الانسبيراتوري تايم بوقت اطول، معناها اذا مثلا بدل 1 سكند يكون مثلا 2 سكندز، معناتها الاكسبيراتوري تايم بضل فيه له 2 سكندز، او مثلا 3 سكندز الانسبيراتوري تايم والاكسبيراتوري تايم بضل له 1 سكند. وهاي اللي هي بتحدد عنا اللي هي الاي اي ريشيو. الاشي الثاني اللي هي على الميكانيكال فنتليتر اللي هو الباترن اوف فلو. ايش يعني باترن اوف فلو؟ اذا انا بدي اعطي الفلو كونستانت فلو، نرجع نفس الاشي. مثلا اذا كانت هاي السياره بدها تنتقل من مكان الى مكان، بدها تحافظ على هاي السرعه، مثلا سرعه 100 كيلومتر بالساعه، بدها تضلها على نفس هاي السرعه، معناها الوقت بكون اقل. وهذا اللي هو الكونستانت فلو، او بسموها السكوير او الريكتانجولار. هذا بحافظ لي على اقل وقت للانسبيراتوري تايم، معناها معظم ما تبقى من السايكل اوف بريدنج راح يكون اكسبيريشن. الاذر باترن اوف فلو بسموه descending flow or descending ramp. descending ramp او descending flow بمعنى انه الفلو ببلش يعني بفلو عالي، بعدها بصير عندنا يتباطأ لحتى نخلص الانسبيريشن. بمعنى يعني هاي السيارة اللي بتنتقل من هذه النقطة من مدينة لمدينة، بتبلش مثلا بسرعة عالية مثلا 100 كيلومتر بالساعة، بعدها بتصير مثلا السيارة تتباطأ خلال لحد ما انها توصل للنقطة الثانية، مثلا تتباطأ لحد مثلا 30 او 40 كيلومتر بالساعة. هون الفترة الزمنية للانسبيريشن بتزيد، معناها بقل عنا الاكسبيريشن.
لحتى نعرف ايش الهدف من هذا اللي هو الفلو اند باترن اوف فلو. هذا له معنى بالاي ار دي اس. الاي ار دي اس المين بروبلم ان اي ار دي اس اللي هي هايبوكسيا، اللي هي decrease in oxygen. واللي بنعرف انه الاكسجين اللي هو اللي بيصير في عندنا diffusion الاكسجين ويدخل دم المريض خلال اللي هو الانسبيريشن. معنى اذا زدت انا اللي هي فتره الانسبيريشن وقللت من الاكسبيريشن، معناتها بعطي فتره اطول للاكسجين ديفيوجن، ومعناها بتزيد عندنا من الاكسجينيشن اوف ذا بلاد. يعني بمعنى اذا بدي انا بختار اي فلو، هل اختار فلو عالي لمريض الاي ار دي اس ولا فلو لو فلو المرضى الاي ار دي اس. معناها اذا بدي انا راح اختار لو فلو لحتى يكون الانسبيراتوري تايم اطول، ومعناتها more diffusion of the oxygen. وكمان بدي اختار اللي هو بهدول المرضى اللي هو descending ramp. يعني انا مش بس بحط اللي هو الرقم انه يكون عندنا low flow، لكن هذا الفلو بصير عندنا يتناقص على خلال الانسبيريشن، معناتها بزيد عندنا من الفترة اللي هي diffusion الاكسجين. بكون اللي هو هذا هو the best flow and pattern of flow لمرضى الاي ار دي اس اللي هو descending ramp. بدي ارجع اتكلم هنا حتى للتذكير عن اللي هي الكومبلاينس اند ريزيستنس، لانه قبل ما نبلش نحكي عن ال ARDS مانجمنت. للتذكير حكينا انه الكومبلاينس كم هي relative ease with which the lung can distend. اللي هي بتعتمد عن كم الديفرنس الفوليوم اللي هي تايدال فوليوم على الديفرنس ان بريشر اللي هو بلاتو بريشر اللي هو at end of inspiration ماينس اللي هو البيز لاين بريشر او اللي هو البيب. اذا كان في عنا نحسن الكومبلاينس بدنا نرفع اللي هو البيب، معناها هون المقام بينزل، معناها راح تتحسن عنا الكرونال الفيولاي، معناها راح يتحسن عنا الكومبلاينس اوف ذا لانج، بيتحسن عنا الاكسجينيشن. اذا شفنا مثلا هذا المريض عنده هاي ريزيستنس، وهنا على الميكانيكال فنتيليتر راح نشوفها البيك انسبيراتوري بريشر هاي لحتى اخفف من الريزيستنس. مثل مرضى اللي عندهم برونكوسبازم. هنا بدي اغير عنا بالفلو. كل ما انا اعمل اللي هو هاي فلو، كل ما انا ازيد من هون من المقام بده يقل عنا اللي هي ريزيستنس، وهذا اكثر من مرضى سي او بي دي. قبل ما نبدا عن موضوع اللي هو المانجمنت في اي ار دي اس، اللي هو راح نتكلم بشكل عام عن فنتيليتر الارمز. ايش في عنا الارمز ممكن تبين عنا على الميكانيكال فنتيليتر. لازم نكون aware about اللي هو ايش الالارم و how to manage the patient depending on the الالارم. بمعنى اذا كان في عنا زاد عنا البريشر، عنا باين انه في عنا البيك بريشر هاي. بيك بريشر هاي مثل ما حكينا يعني الضغط عالي، لانه ممكن زادت الريزيستنس. يعني مثل ما احنا بننفخ بالون وكان عنا الربر للبالون سميك، فبدنا بريشر عالي لحتى تو اوفركم هاي ريزيستنس. وهيك نفس الاشي عند المريض، اذا كان في عنا البيك بريشر عالي معناتها في عنا مشكله، ممكن تكون عنا مشكله بالريزيستنس. ليش زادت الريزيستنس بالاير واي؟ ممكن بسبب انه في عنا سكريشنز بالاير واي، او عنا كينكت اللي هو الاندوتريكال تيوب، او كان في عنا اللي هو برونكوسبازم، او ممكن يكون زاد عندنا البريشر بسبب مشكله in the lung itself. يعني اذا كان زاد عندنا الستيفنس اوف ذا lung، قلت ايش بمعناها؟ قل عندنا الكومبلاينس لللنج. اذا كان في عندنا اللي هم المرضى اللي عندهم بالمري اديما او اي ار دي اس، او اذا كان في عندنا بزيد عندنا البريشر اذا increase lung volume. increase lung volume بمعنى انه one of the lung is اللي هي volumes more than the other.
مثل ايش؟ يعني اذا انا بدي اعمل اذا كان عملت انا انتوبيشن ل رايت مين برونكاس انتوبيشن، من مرات المشاكل اللي هي بتصير عندنا للمرضى الانتوبيتد، ايضا خلال نفس الانتوبيشن او خلال الفترة اللي بكون المريض على ميكانيكال فنتليتر، ممكن يصير في عندنا مايجريشن للتيوب تو ذا رايت سايد او تو ذا ليفت سايد، لكن اكثر اللي هي تو ذا رايت سايد. بزيد عندنا البريشر، او كان في عندنا مثلا ميوكس بلاج، او اذا كان في عندنا نيوموثراكس، صار في عندنا في جهه فيها نيوموثراكس، معناتها ما صار في عندنا اللنج اكسبانشن بهاي الجهه، بالرايت او بالليفت، بزيد عندنا اللي هو البريشر. آه او اذا كان في عندنا مثلا الارم لو اير واي بريشر. الارم لو اير واي بريشر اذا كان مثلا الفنتليتر سيركت disconnected from the ET tube or tracheostomy. الاشي الثالث الارم اللي هي لو تايدال فوليوم. لو تايدال فوليوم ممكن يكون بسبب في عندنا ليك، بسبب انه الفنتليتر سيركت ديسكونكتد. ARDS اللي هو مثل ما بنعرف في عنا كرايتيريا ARDS. اول اشي هي يكون في عنا acute اللي هي within one week. واذا عملنا imaging لهذا المريض بكون في عنا bilateral infiltrate or opacities، وهاي بتكون اللي هي حسب الديفينيشن ال ARDS non cardiogenic pulmonary edema، يعني بسبب extravasation of the fluid into the alveoli، لكن مش بسبب انه يكون مريض overloaded او بسبب انه يكون heart failure. لكن السبب بيكون في عنا injury of the alveoli. الاشي الثالث انه يكون في عنا اللي هو في عنا ريشيو اللي هي PaO2 البارشل بريشر اوف ذا اوكسجين، بنقسمها على ال FiO2 اللي هو اللي احنا بنعطيه للمريض. في عنا حسب السيفيريتي لل ARDS، اذا في عنا mild or moderate or severe. mild اذا كان عنا هاي الريشيو between 200 PaO2 على ال FiO2 between 200 and 300. moderate between 100 and 200 and severe إذا كانت أن هاي الريشيو less than 100. ايش الانيشال settings of mechanical ventilator in ARDS؟ اللي هي lung protective strategy، هي first tidal volume مثل ما تكلمنا اللي هي low tidal volume 4 to 8 ml per kg من ال predicted body weight. predicted body weight اللي هي حسب المعادلة اللي احنا حاطينها للميل اند فيميل، بنحسبها وعلى اساسها بنحدد كم التايدال فوليوم. عادة اذا بدنا نبدا في مرضى الاي ار دي اس اللي هو بنبلش على 6 مل بير كي جي، لكن خلال التشينجينج للسيتنجز ممكن ننزل ب 4 مل بير كي جي. ايش اللي هو الاشياء امتى بننزل بهذا التايدال فوليوم او بنرفع التايدال فوليوم؟ هذا الشيء راح نشوفه على السيميوليشن للميكانيكال فنتليتر. الاشي الثاني الريسبيراتوري ريت اللي هو most often بيكون between 14 and 22 breaths per minute، وعادة less than 35. هاي depending على minute ventilation، بمعنى مثل ما احنا تكلمنا انه المينت فنتيليشن اللي هو تايدال فوليوم ضرب ريسبيراتوري ريت. اذا كان في عندنا استخدمنا لو تايدال فوليوم معناها المينت فنتيليشن بيكون عندنا لو هايبو فنتيليشن، معناها راح يقل عندنا اللي هو واشنج اوت للسي او 2. قل عندنا الواشنج اوت للسي او 2 راح يصير في عندنا بيلد اب للسي او 2 ان ذا بودي، معناها مور اسيديميا. عشان هيك احنا ممكن نسمح للمرضى الاي ار دي اس يكون في عندهم شيء بسموه البيرميسيف هايبركابنيا، يعني يرتفع عندنا السي او 2 لكن بشرط انه يكون البي اتش مور ذان 7.25. ممكن انا اذا بدات باللو تايدال فوليوم 4 مل بير كي جي وحطينا مثلا ريسبيراتوري ريت 20، راح نشوف اذا عملنا اي بي جي بعدها راح نلاقي انه في عند المريض عنده سيفير اسيديميا، مين اللي هي ريسبيراتوري اسيديميا. هاي سيفير اسيديميا ممكن يكون بي اتش less than 7.25، ولحتى نحافظ على البي اتش مور ذان فمعناتها انا بدي اغير بالتايدال فوليوم او الريسبيراتوري ريت او اذر بارامترز راح نتكلم عنهم خلال السيميليشن.
لحتى انا احافظ على لو تايدال فوليوم ممكن انا حتى اعمل واشنج اوت للسي او 2 برفع عند الريسبيراتوري ريت، ممكن يضل في عندي مجال ارفع ل 30 عادة ل 30 ريسبيراتوري ريت. الاشي الثالث اللي هو الجول للبلاتو بريشر. بنرجع بنحكي البلاتو بريشر اللي هو البريشر على الموجود at the end of inspiration، وهذا البلاتو بريشر راح يعتمد كم انا التايدال فوليوم اللي اعطيته للمريض. اذا اعطيت تايدال فوليوم هاي راح يرتفع عندنا بلاتو بريشر. لحتى احافظ على البلاتو بريشر less than 30 سنتيمتر S2O، بمعنى ان انا لحتى اقلل من complications of mechanical ventilator مثل lung injury فوليو تروما، فبدي احافظ على عن لحتى يكون less than 30، معناها انا بدي بدي اقلل من تادا الفوليوم. ونفس الاشي بنرجع نحكي اذا قللت من تادا الفوليوم ما ننسى ان نتاكد انه انا احافظ على pH more than 7.25، عشان هيك ممكن انا ارفع من الريسبيراتوري ريت، ونفس الوقت اكون انا حافظت على البلاتو بريشر less than 30 سنتيمتر S2O. reasonable oxygenation لمريض ال ARDS ممكن ان المهم انا احافظ على الاكسجينيشن يكون الاوتوسات more than 88 95 or 96، او ال PO2 يكون between 55 and 80. مثل ما حكينا عن permissive hypercapnia انه انا ممكن بسمح للمرضى ال ARDS يكون في عندهم يرتفع عندهم respiratory rate، لكن باهم شيء انه يكون عندنا CO2 ال pH more than 7.25. هاي نهاية الشرح للمحاضرة ميكانيكال فنتليتر، وإن شاء الله المحاضرة الأخيرة هي راح تكون عن ميكانيكال فنتليتر سيميوليشن. يعطيكم العافية.